كبران تخطتلت مدبنا كما يحديركم كما يوعلكم مساهم راديو دمص حرنة هاغراوت كاب هاجر شودن مساهم راديو دمص حرنة هاغراوت كاب هاجر شودن دمص حرنة كبران تخطاتلت مدبنا باريلو معلت 14 حملة كلتشعن 18 عامة فرنجي ساعة حالة قثري كم تلمود قدام نفنو بخلت معلان قنقاتنا مدبنا هون يجمر بمغصال كبران تخطاتلت مدبنا بأري نايلوم مدبنا كم تلمود سمناو زينا زترغاغصو زتچبطو خاب كل خرنعات عالم بخناتات هاجرنان حزبنان زتكرو بفلاي حجي تي امونغ ايرتران ايثيوبيان زكازلو ناي سلام مسرح زتكور خون ايو كم خا حزبنا خنتاي بلالو سدتنيا حزبنان شغرون كما يغلصو زحزلو قصيلو خا بخلت اگدست زيماتات كسني مدبنا مالتي قداماي ناي ود غورون كلن قعركب كلن قعركبنالو اموداتا خا حتلني زي كوني اگداس زخونت زيما مني تحتاتي ناي زخلو زخيزلو تمالي لو مصباح زبل قون ايو بغصالي زلكم ريتو حبريتا سلامتا صبقنا حاجاي ورحي اتينا زلنا ناي بحق طعم اير بول هاجر شودن جن بناي بارع حوي تطنق ما متنقطقتا خم زلو ملو هاجر شودن حوي مولع تخل كيلوهم زلو نحبر بمغصال زلكم ريتو خمس زبلنا تاشو ناي استوديو ناقصر سلكي مساد لاي مزخون 031 خينو كاوص اي مزخون كا 0046 وسيكم مرحبا نبلكم سلازي كساب زمص زودا مدبنا مسانا خصن عدمنا دحرق رب دقائق ابر زينا خاتي نايلوم مدب اقربتن ادالوتن صحي قلتا بقانقا تግርኛ امد ياسين كا بقانقا عربي سناي مكتتال غورلنا نبل أرئيس زينا علت 14 حملة كلتشحن 18 عامة مرت فرنجي مراحي ملاخي سرعات هقدف لومي نقوه ساعات الشعات تلك أبا أديس أبا مس حان تقوجلناتو أتيو دلاي فتحي إرمياس تكي جنا دهيو أي ترخبان زي زكاية زلو كاب زحالفة سمون جميرو خلاي سمون زخي زلو قداي سلام أب إرتراجن ولا حنت لو تصل زيلة تدليتي سلام
ማለት ተጣበቅቲ ሰብአዊ መሰላት ነቲ በኤርትራ ዘሎ ጨካን ተግባራት ክልዓልውን ይሓቲቶም ኣለው ስዊዘርላንድ ፌደራዊ ቤት ፍርዲ ስዊዘርላንድ ኤርትራውያን ዝበሃብ መስአል ዕቁባ ኣብ ፀቢብ ክኸውን ከም ምዃኑ ኣጽዲቑ ምንጭታት ረድኤ ሬና ከም ዝሓብርዎ ንሃገረ ኤርትራ ዝበፅሐ ድሕሪ 2 ዓመትን ፈረቓን ፈላሚ ዶክተር አብይ ከም ምዃኑ ተፈሊጡ ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ ቀዳማይ ሚኒስተር ናይ ሃገረ ኢትዮጵያ 100 መዓልታት ገይሩ ኣብዘን 100 መዓልታት 100 ስራሓት ከም ዘሳለጠ ምንጭታት ብጭብጢ ይሕብሩ ከም ሬድዮ ድምፂ ሓርነት ኣህጉራዊ ውህደት ካብ ሃገረ ሽወደን እዚ ተበግሶ ናይ ሰላም ሓቅነቱ በይና ይረጋገጽ ናና ንጹር መርገጽ ንሕብር ገለ ካብ ስምምዓቶም መንገዲ ኣየር ኢትዮጵያ ዝመጽእ ሰሙን ረቡዕ ክጅምር ከም ምዃና እቲ ቲኬት ከዓ ንግዚኡ ከም ዝመልአ ተፈሊጡ مودة خا كلتا أجست حست حبريتا بزعبا مريتش هاجر شودن كلتا شحن عصرتو تشعتن قريت يس قصيلو خا إرتراوي شودناوي ناي بهلي متحققاز محبر ناتو سرحات نطفتاتن مساب بإفز قبر زولو نطفتات كنحبر إنا
ملاخ زرعات أسمرة لو معلت 14 عام لخ تشعن 18 تمالي أبتقالو تاو تاريخ ترخبوتات مدبر صار عبيت هيوت من إساي زخانات نتي من إساي بوتها الدراوي حلوف أسكيركا أجديتكا تمرتي نايساوا مبل 30 حدا زوريا إلو زسميو معصوي مدرؤو صباح أديس أبا توجيس الله خبل هندبت نهزبي أسمعه لك عفتي معلت سوات نعسر سنة زبلو نأديس أبا لوخ كنا بجسي نازبلو إذا خاخمو حجي نتهزبي جن نعهم من نعين وكيل ناخن الراخبي نايبل هزب انتاي حتى هزب خملش ديو تسفان قبر زخانة خينو لك ساعة الشعاتة نعم ناينو جهو لك أديس أبا أتيو بدموق أكوابلا ملو هزبي كتما أديس أبا عن كوابي عن مسكوت تلفزيون إثيوبيا بنتصور ترأيو ملاق سرعة هقدف أما خارئي يمانا قبرآب عثمان صالح فوزيا حسين أسكالو من كريوس دكتور جرجيس نا اندسترين ناي بحري حلافي كموس أمون أرأي دستا بنتصور أفتسئلي رئينا يوم دكتور أبخاء مسمكتولو كموخانا يوزعي قداي منستر كالوت كوينوم أب معرفو نفرتي ناي هاجر ناي أديس أبا بخلته مزامور ناي كلته هاجرات سميعهم كتتا ناب وشتي مسأتو خا ناي بونن كم خا ناي قرسن دابقولن معدالن تبيلو دكتور أبي مس كبرت بعلت بيتو كم اون كالوت أجاش نيرم مجمرتا نسياس أبت صالون كوف مسبلة خبط حوز مسئ كا مجمرتا سلامتا زغروي دكتور دورتين مكتل كل التجراي تسعى إمام قد نقول نخوين فيلم أوقعو نبرو دحريقو ناي مساح قبجا أبيت منقستي لعلى حموش تميئتي زخونو أجايش بيلو مكتل بريسيدنت ناي هاجر إثيوبيا دكتور مولاتو تقبلوا أبا دراش ناي منقستي مس كلهم أجايشو ناي مساح تاشمو أبيلو أبقول نخاء بقانقوا تجري بقانقوا تجرينيا موسيقى إن أسنيو نتي ناي مساح قبجا كبري هبمو أمسيو أو علم برنامج خمسة حبرقات ناي مشيت نأواسا خيتكم مخانو صنيحو صباح خا ناي نجهو ميلينيوم لعلي حموش تشح حزبي ساتفو مدرخبكم مخانو تفليتو سالساي معلتي خا زلو وشتاون قداماون دبلوماسياون سمعت قبر خمانو تثبيتات تغيرولو الله زبال اتعلق اتالالوا نايلومي اب تلفزيون اب فيسبوك نريو زلنا ايو إرمياس تكئ بأربعة قنبتنا بأديس أبا دحر مؤتاو أبتيز عرفوا له زنبر هوتيل بعسران حدا قنبت بزي تفلت سبات توسيدو كم تصور سدرابيتو فلمان بوليس دحار ناي إثيوبيا بوليس دحريو ناب إمباسي هاجر شودن أب أديس أبا مينستر واتساي قداي ناي هاجر شودن كم زحبرو كتقصون كلو كساب زوانزي نتصر ملاش أي ترخبن يبلو اللو إذا خمزيلون كلو منجستي إرترا أبز حلفو 10 عامات بسمتي أب إثيوبيا زنحي أي سلام يكون هو قبل العلس بيرتراز في تصمزلو كبت بجهاز أو مسالات دو كبل زتفعل له تطبقت 7 مسالات كاب كل خرنعت عالم يصحفون اللو كمون تقوم تودبات بفلاي سلفي ديمقراطيز بيرترا أبز خيزلو ناي سلام أو أنت وخم خان دبل جن جزاها خي صريخا أب جزاها سلام كي مسرتك وسراتك خي فتحها ديمقراطي حزباوي تكالاتن برلمان بايتون كي مسرتك زخون سلام أي كونن كعوت دويخ الزبل سكفتا يقلصها الله
فدرالو بيت فردي سويسرلاند إيرتراويان زوهاب مثل عقبات أبتصبيب كنتات كودكم مخانو حبيرو إتي بيت فردي تمال حموس زحالف حموس 10 تخلت حملة أبزهبه وساني نتقدم مستوهبه مبقول عقبة إيرتراويان سدتنياتات كدرت زبل كلتا وسانياتات كم صدقة فليتو زحالف عامتات أبزتوهبه كلتا وساني أب إيرترا بزي حقاوي من قد موصا يخون أب هاقراو أقول قلوت مهدام مثل بوليتيكا عقبة كوها بقع مخنيات كم زي كون إيو دمديمو تخلاي بزي كاتي بيت فردي هاقراو أقول قلوت زودو إيرتراويان حاتت عقبة ناب هاقروم تمليسوم زخونة يخون سأغان كواتحوم عايخ إليني يزبل وساني ناماتات إيرتراويان ناب هاقروم نمت الراز مدب كم زلو أنفتيهب الله دحرز وساني زخاء جزياو ناي عقبة منبر فقاد زتوهبهم أستاذ 3200 إيرتراويان نمنبر فقادهم كم زي حدث تأكيدو كم زلو خاء يفلت سويسرلاند مزامون إيرتران إثيوبيان عسيلو زلو ناي سلام هواهو زقربو زلو بوليتيكا عقبة زتنوص إيرتراويان ناب هاغروم كملوسو خمس خلو زتفنن زفتن زلو وساني بيت فرد مهلاو مع كان الزينا RTS كابت هاجر حبيران يخون امبر إيرتراويان حتى التعقبة أب إيرترا بزلو ملكاو سرعات مجهز أو مسألات دامبر أب كونات مسيتيا بياز هذا ما يكونوا ببالت تواصل أو مسألات رعنهم أب كتما بارن زركب بيت فرد خوربهم خانهم من جتات رد إيرنا أب تاجر حبيرة سويسرلاند تشعت شحن 400 إيرتراويان نبعدهم نايم ملاس مدب كم زلوا اختفلت إنكلا اتهم 3 شحن كل 200 أب قدامي درجة زت قمتوا يوم منجست سويسرلاند نخلت 100 إيرتراويان حتى تعبا أب هاجر كوتو زحبر وراءتي درو عدي له 5 لخاء يفلت إثيوبيا قدامي منستر دكتور أبي أحمد أبزن كلت عمتن فرقان ناب إيرتراز بصحي فلام مراحي وصايتنيا خمخان تفليتو منجست إيرترا قات إموز زلون زنبرن تنصلو أبز حالفو كلت عمتن فرقان ناب إيرتراز بصحي زخون مرح هاجر أين برن أمير قطر الشيخ تامين بن حميد التاني أمود أتخلتشن 15 ناب إيرتراز كايدو ناي فرق مع التمبصح ناب إيرتراز أتوه ناي مود أتامرحي هاجر كوينو يصنيحو قدامي منستر إثيوبيا بشنبت شمون تحملين أب أسمرة أبز أتولو أبزن 10 عامتات أب هاجر كابتن تأجدو أقبلا مرحت هاجرات حدا خاب عينتو زمعرقة إيو قدمز وانزي محدارات حزبي بسلاف كم عينات عقابلا تقبر لهم نأمير قطر نبر الشيخ حميد التاني نبريسيدنت نبر محمد عمر قذافي بريسيدنت عمر البشير قال يمساسل كم زنبره يفترح يزفلد مراحت إيرتران إثيوبيان بدوب تبعيسهم 220 شح حزبي زهلق خوينات بشعن 998 أبستخاله دحر مراحي إثيوبيا ناب إيرترا خبصح أب 10 عامتات ناي دكتور أبي أحمد فلما إي إثيوبيا أم ببل 100 معلتا السلطان زحازي قدماي منستر أبي أحمد زتفصمو أقدستي أبزن 100 معلتات 100 عوتات كم زمسقبه كلهم زيناتات عالمي يذكروا كم تقدماي العلي شحن 500 أسرات تفتحهم كلتا 264 زتعصوا مربب قلاويان حبريتا مرها بزحان تخفيتين بفلين والحلولن تنكفن لك اعترخبان كبرن جلس حزل مدلي مجلسي نخلن تكالات ناي منجستي إثيوبيا بارلما سراويت سنة بواويان سميرارن كفود جلوس أستمهرون ترجم حق منجستن التجاورون منجستي زفصمو زنبر بدل قبل الحزبي ما أسرت مهرمتي كسب أكل مقدال أبقوام هاجر سلازيلو تجاجينا يقريتا نبلانا سرحنا أشبرت سلوزو خنا خا أنا ونكم مراح منجستي يقريتها دقيمة حتى له بمبال نخلتي كرحين وزنبرة لبتاتنا إثيوبيا سوابي روا كتسيلو أبحورات هاجرات إمريت بمبصح مس سياسي يوم حنسام نيرم 3 بليون دولار حجزني إثيوبيا 5 رخب حبيرو ويونا هنا ملاخ سرعات هقدف جن كندي وسيدو إذا 3 بليون نمنتاي يخوعل نتي زفرملوس ممع أب قبر ما تقبر دخان يخون زبل قمتات الله
كلهم أبقدام زنورو ناي تقراي أمحارة أرومو تقامتي كساب ناي درقي زنورو عبيت سبسلت عنك ناب هاجرهم مليسو 4 مليون حزبي دقف كاب سلفي سلاماو سلفي أب أديس أبا تغيرلو معالتاوي 450 برميل تشيك أنا دادي كم زفرخ أحبيرو قصيلو أب 4 غرباو تاغرات ناي سراح مبصح فصيمو أب إن زنبرو أسرات دقو أحواتو دق عدو إثيوبياويان كأ نخلهم أسرات بعلو حزوهم قاليهم كأب هاجرهم تمليسهم مبصحونا إيرتراجن ولا حدا أسر إثيوبياوي ويكأب زعبا أسرات كي تزارب مخادو يتعمل كتحطو ناي عبي بالحاتن نقحاتن أبزي تجمر مالتي كم راديو دم سحارنت لك ماني ديمقراطياوي كونو حق أنيا مراحي كما يسرح مراحي أقل امبر كقلقل أيكونن سلطان حدقني حمام إيو ديمقراطياوي معبول سراويت كما يهنس سراويت سرحو حلافنتون انتايو أقلقالي قوامن هاجرن سماعي وحزبن بفلاي شجر وصعخا كس حزبن دليتن بقولص حبيرو مفتحي اخا سلامن فقرن حدقتن مخانو بمراخ زخونه قالات انصار بالشونان قفعن بقداي هاجرن حزبن مزراب ممرحن بجهود بقلع كون الله زبله ابزناي 100 معلتات زغبرو بچبطي سند الله بقال بجبري تزغبرو مالت نخل قصيلو يبل إثيوبيا صقان ناي كلنا نخلنا اخول ايو إثيوبيان صقان ببعره نخلنا تبصحنا أخال ترخا علنا بمبال قلوص نمولو عالم اون كمهر زخئل بقعت حقن نقحاتن حزل سنفلطتاوي سنداو مكر ابنت تقس امربب بزحان تزرغيحو مولو عالم سمعوا بؤو تمكرو خمؤو نخمهر ولا نصلاتن فتوتن طقام زخونه تاريخاو زخونه فلي زبله لبام مرحي اب إثيوبيا ترخيبو بحقي ممهرن قنوع ديمقراسي ناي كلتشحن 18 كخون اقلنا عنبل بقال يمثل هالو قنا ناتو مرفردي حجي نحنا خم إيرتراويان مسكر ناتو ناي قالاتو خا حقي كي قبري اب إيرترا هاجرنا زلو قفعي چيقونا مأسرتي سدت انت زي تزاريبلو لكنتو صاميخا إيساو كي كون نتصفو من محدار راديو دمسي حرنت كاب هاجر شودا من قد أير إثيوبيا أبز مزلو سمونا بأسمران أما قعازيا برروخ جمروك معانو تفليتو إتبا من قد أير نتين 10 عامتات تقاريس أنهي بررا كابتن نابزن أسمر أدي سواخ جمر مخانو بوق عزفلت إيه قدماي منستر إثيوبيا إيرترا دحري زختمناي وعلى محزنة إيو بمسرت من قد أير زي ريبورتر زهابو حبريتا ربوع 18 حملة جمر فلما بررا مخانو تمن قد أير بوينغ شوعتن 280 شوعتن دريم لاينر زعينتا زمناويت مقعزيا نفاريس كتقميو درو تيكت بمولو خا كم زملئت فليتو معالتا وحده غزينا اسمراخ بررات سرعكم زلو تمن قد اير مس غزين اداغان ترايو مس برراتات زكاتاتل كم زخون تاميتو زغاتات كليتين هاجرات ابنا نابن أسمر أديس أبا أبزقن كاسقاسالو مأتو فيزا قديمهم كحات خمسة دليون أفنيا من قصة إثيوبيا بتويتر أبزم محلال مال اختقاليسو كليتي هاجرات نزيتات كالي دبلومات صراحة مسلات كا أبزم صوحري إمباسيتي كفات خفت يسرح له خمسة له تفعل وجنات يبلو إذا خمسيلو كله أب إثيوبيا ناي إيرترا قطعوا ناي تلفون مسمر درو تخفيتو بزحات سدرابيتاتن محازوتن ولدن سدرابيتن كرخبو خم جمرو يفلت مستنكر أفتا دكتور أبي ني أسمرا زخدل الأيروبلان تكنيشان زنبري
ሓደ መንእሰይ ኣድዩ ኣብ ኤርትራ ዝነበረት ከም ዝረኸበ ከዓ ሓደ ካብቲ መዛረቢ ኮይኑ ዝቐነየ እዩ ስለዚ ክቡራን ተኸታተልቲ መደብና ባዕረይ ናይ ሎም ዜናና ኣብዚ ክንዛዝሚና ካብ ዝቐፂልና ኣገዳሲት ዜማ ናይ ግሪንኬል ገብሩ ወዲ ገብሩ እዚ ደረፋይዚ ናይ ብሓቂ ብሉዕ በሊሕ ጥራሕ ዘይኮነ እቲ ኣብ ምድሪ ዘሎ ጥዑዩ ድዩ ሕሙሙ ቀልጢፉ ኣለልዩ ናይ ብሓቂ ብምቁር ቃላት ብፎክስ ትግርኛ ዝምህርን ዘስተምህርን ናይ ብሓቂ መሳጢት ታሽሙ ንኹሉ እንቋዓርከ ኩሉ ትብል ዜማ ቀዳመይቲ ከምቲ ዝበልኩኹም ንሳኸ ጋብዘኩም እየ ድሓር ቀፂለ ከዓ ኣብ ካልእ ሰዓተና ከዓ እታ ዝበልኩኹም መንዩ ተሓታቲ ከዓ ካልኣይቲ ክትከውን እያ ግን ሕጂ እታ ናይ ተስፋንኬል ገብሩ ንኹሉ እንቋዓርከ ኩሉ ትብል ዜማ ከጋብዘኩም ኣፍቅዱለይ مسجبر حراسي حباسي مسحربنا جماعي تقاسي كم ججب الله يكون كلاسي نخلو بعركم كله
كبران تقاتلت من تخلين كيل جورو بشم حزب إرترا يزارب دلو حزب إرترا انكو عركب قالو جيم كله حل فيه زي حلف نجار يلن كله مالتي كم زمان صار بار كبران تقاتلت مربنا خمت توزبلنا يو إرتراوي شو دناوي ناي بهلي محزنة محبر نخلو نتشعت تمسكرم كل حزبي شو دن زد مصلو علت مساي هوتنا مساي نا هوت دقنا زوسنا العلا سلازخونه نزخ حيلي دمس حزب سلازخونه دمس حزب خا سلادوسن نحناون اكلنا حزب كساب زخنا ابز هاجر كام دقمتنا 3 عامات تغيرنا ابناي اوراجان ابناي زلنا يعدن كندمص نخيل ناي هاجر شودن منت مزلونا خا ابربعت خندمص خيل بايت هاجر شودن بايت اوروبا ناي كتما وناي اوراجا خندمص نخيل ازي وساني حنت دمص خالو تخم تكبر مو كل سدتنيا تتصقم كات شجر كاب قمت اتيخا جن دمصخا كتسمع اكل نايتي لو تخون عقداس بمخان مس اب اف بمتحوار كل جزء قدام ازلو بازي نهبو علنا كبران تخاتلت مننا امباري تخلين كيل جورو كله كنركب لينا نخلو خانكو عركمنا له تمالن تايبل نيرو حجن تايبل له مس دمميو غزي بعلو كحبرناي اين تشنق كلها تزلا خا صباح نغوخت مصيا مالتي سلازي نحنا وصاي نركب إرتراويان أفتفعل اللي خلنا عدلنا دلنا خنزارب نخيل كان تنفس نخيل إتختنفس ده يخيل إذا تمالب سوا زرينا يو تياتر اتمؤذنا برمن اسي افتات صباب وتهدراو ملكي تشفلقات ركب زلا هاجرنا مشكن من اسي متنفس انا لا ساتم كزارب كل نحنا جن كزارب نخيلنا جن كلا اي كاخ زارب زخلكا زياده مالتي السودان زلوكا خنديناي بت زلو جناي تغراچاوي تناخاس زخونه زمدنا ناي هجدف الناي سودانن اب اثيوبيا جن لعل فرق مليون سدتنيا لو سلازي ازوم سدتنيا تات زياتهم انتاي يوللو اتحق مرت كمي نعوم اسكي قلقل حصرتناي 5 دقائق قرب لكم بصمونا سمعني حزن يخاطب له مهنياته حزن ينبر زموتس يقبر يستري نحنا قلنا يتسترنا نيتقبرنا وين مسهلوات مون يلنا جي كل جزء مسهلوات ندحر زي لها مس موتات ندحر زي لها خا حزن يقسم معك خلي ازبل انا بحلنا ناتي مالتي مسواتي كفيلنا انا تخفيليو زنبرنا له حنت برايشون شو عاد تسوي نستنا لنا أبز من البث كلكم تقعدوا تخطلوا تخليهم
أبوزح تنشرتات بزحات حواتنا فرقم تقبلون فرقم كي تقبر زترفوا حواتنا له ناصنتي نحن بعل كلنا بحتا وي حغوس تسمعنا يكونن مثلا ناصنت استخف لنا ነገር ስለዘለይ ስለዚህ ተም مثلا ناصنت استخفلو قياحتي ጸለምቲ አያታትና እንቶም እጋሮም ኩሉ አካላቶም ሳአኑ ንባዕሎም ተም ደቂ ሱባት ተقلل ብዝበላ ኣብ ተቃልሲ ብዝነበሩ ብሙሎም ዜጋታት ወይ ኤርትራውያን እዚኣቶም ዘሕለፍዎ ጭንቀን መከራን ንዝናጽነት ኢሎም ንኸይርሳዕ ናቶም ነገር ከኣኒ ብዘለዎ ኸይርሳዕ ንሕና ሓደ ነገር ክንገብር ከም ዘለና ገለ መብጻዕታ ኣትወሉ ሰዓት ዳንበር ሕጂ ስለናጽነት ኮይና ኣብ ዕለት 27 ጽቡቕ ነገር ተሰሚዕና ነብዕሎ ዘለና ይኮን ራይ መጀመርታ ክምለሰልዎ ናጽነት ማለት እንታይ ማለት እዩ ናጽነት ማለት ፍትሒ ሉላውነት ዝሓሰለ ሃገር ንሓን ምምጻእዮም ኣየታትናና ቦታትና ንጠፍዮ እዚ እንድሕር ኮይኑ ኣብ ስደት ዘይኮነ ክተብዕሎ ዘለካ ኣብ ሃገርካ ኮይንካ ይኽበዓ ዝግብኦ ስለዚ ንሕና ከም ሃገር ሎሚ ኤርትራ ኣብ እስጋእ ኩነታት ኣብ ዘላትሉ ናጽነት ክንብል ስማዊት ናጽነት ዳንበር ህያው ናጽነት ኣይኮነት ምክንያቱ ናጽነት ሲ ካብ ሃገርካ ተሰዲድካ ኣቦስው ተሰጊጉ ወድስው ተመንጢሉ ዝነብረላ እንድዒ ኣነ ከም ወልከ ናጽነት ካብ ገዛእቲ ሓራብ ምዃና ሕጉሳቲና ግን ወደባት ኮይኑ ብጭቆናን ብምልክን ክገዛና ኣይንደልን ኢና መጀመርታ እንኳን መበለ 27 ዓመት ነጻነት ኤርትራ ጽሕና ቀጥለ ክብሉ ዝደላና ቃልሲ ህዝቢ ኤርትራ ክልተ ዓላማ ነይሩ ወይ ዝብል ሓደ መምጻእ ተሃግራው ነጻነት ወይ ካብ ባህዳዊ ገዛይ ዘይብላ ሃገር ንምፍጣር ካላይ ድማ ድሕርቲ ምፍጣር ንሱ ኣብ ውሽጣ ሰላም ዲሞክራሲ ቅሳነት ዘለዋ ሃገር መመስራቲ ዝብል ነይሩ ካብ ዝድርብ ዓላማታት ግን ህዝቢ ኤርትራ ነቲ ሓደ ዓላማ እኳ ሸቱ እንተብጽሑን እንተረኸቦን ኣብ 1991 ነቲ ዳሕርዋይ ግን ካ ዝምንዮ ዝነበረ ነገር ግን ክረክብ ኣይካለን ስለዚ ንሕና ነቲ ፍረናይ ትኽርከብ ዘይካለ ዳሕርዋይ ዓላማ ናይ ጉንበት 24 ኢና ማለት እዩ ንሱ ተዝርከብ ነይሩ ኣነንዞም ኣብ ዘለናን ኩሎም ኣሕዋትና ኣብዚ ኣይማሃለናን ኢለ ዝሕሰብ ስለዚ ህዝቢ ኤርትራ ከምቲ ወለድና ክልተ ዓላማ ሒዞም ገለኻ ውድባትና ውን እንተሪናን ክልተ ዓላማ ነይሮን ክልቲኡ ንኽዕወዝ ዝቃለሳ ሕጂ ዋላ ብስልጣና ይሃልዋ እምበር ናይቲ ዝነበረን ክልተ ሕቶ ናብ ሓደ ዝተጠቕለለ ማለት ቀደም ሃገራዊ ነጻነት መምጻእ እንደገና ብርእሲኡ ኸ ዲሞክራሲ ፍትሒ ናይ መምጻእ ዓላማ ሒዘን ዝንቀሳቐሳ ውድባት ነይረንን ተሓደ ሕቶ ስለተመለሰት ተዳሕርዋይ ሕቶ እዩ ሕጂ ተቐንዲ ህዝቢ ኤርትራ ሲኖ ዘሎ ነገር ማለት ስለዚ መንፈስና በተቀዳማይ ዝተረኽበ ዓወት ሕጉሳት እኳ እንተኾና በቲ ዳሕርዋይ ዝሰኣናዩ ናብ ከልበት ፈትና ብዙሕ ሽግርን ዘእትወና ነገር ከዓ ሓጎስን ጓህን ዝተፈራረቑ ነጻነት ኣብ ስደት ኮይና ነብዕላ ኣለና ክብል ዝኽእለና ክቡራን ተኸታተልቲ መደብና እምበር እዚ ስደተኛ ህዝብና ኣብ ስደት ኮይኑ ዝብሎ ዘሎ ዝምስክሮ ዘሎ ሓቂ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ኣምጀድ ይህውኸንሎ ግዜ ኣኺሎም ብምባል ሕጂ ኣነ ናይ ትግርኛ መደብና ኣብዚ ክዛዝም እየ ቅድሚያ ግን ናይ 2 ደቂቕ እዛ ቃል ዝኣተምኩልኩም ዜማ ማለት እዩ መን ይተሓታት ትብል ሓፃር ከስማዓኩም እየ من يكون تسكى
كبران تخاتلت مدبنا مباري ناي تغرنيا مدبنا أبزازيملا خبز غتلنا مسناي عرب مدبنا نقدفكم. المستمعين الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أنتم مع إذاعة صوت الحرية. إذاعة صوت الحرية التي تبث برامجها من مدينة بارتيل مباشرة كل سبت من الساعة 1 حتى الساعة 2:15 ظهرا بتوقيت السويد، 12:00 بتوقيت جرينتش. يمكنكم الاستماع لبثنا المباشر من جميع أنحاء العالم مستمعينا الكرام عبر أب الإذاعة راديو 88.SE. كما يمكنكم أيضا الاستماع إلى حلقاتنا الماضية عبر قناة الإذاعة في اليوتيوب دمتي حرنت. نحن نقدم لكم آخر الأخبار في إريتريا وكل ما يخص الإريتري في العالم وخاصة في السويد. تابعنا عزيزي المستمع إذاعة صوت الحرية معك في رحلة الترسيخ. إذاعة صوت الحرية من أجل توعية شعبنا والحفاظ على القيم الإريترية وزرع البسمة والحلول الاجتماعية والتحديات الثقافية التي يمر بها شعبنا في السويد والمهجر عامة. المستمعين الكرام، أول البرامج المعد لهذا اليوم هو كالآتي: الأخبار الأسبوعي، وبعده أحدث الأغاني الإريترية يتلوه مقال لهذا الأسبوع. مهم جدا أن تشاركنا عبر الاتصال أثناء البث المباشر عبر 031 26 10 90. أما من خارج السويد فمفتاح السويد هو 046. متابعة طيبة تمناها لكم. الآن إلى استديو الأخبار. موقع بيروتوني
المستمعين الكرام، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. من هنا ننتقل بحضراتكم بعد هذه الأغنية الجميلة للفنان الإريتري المبدع إدريس محمد علي، ننتقل بحضراتكم إلى استديو الأخبار. موقع بريطاني: السعودية والإمارات تعززان دورهما بالقرن الإفريقي. إريتريا ترد الزيارة التاريخية لقريمتها إثيوبيا. أفرق اليوم بأديس أبابا: العلاقات الإريترية الإثيوبية إلى أين؟ وفي آخر أخبار لهذا الأسبوع مستمعينا الكرام، الأمم المتحدة تشيد باستئناف العلاقات بين إريتريا وإثيوبيا دون حديث عن العقوبات. هذا كان عناوين الأخبار المستمعين الكرام، أهلا بكم في التفاصيل. موقع بريطاني: السعودية والإمارات تعززان دورهما بالقرن الأفريقي. قال موقع مودرن دبلوماسي البريطاني أن السعودية والإمارات تقومان برعاية مالية لدولتي إثيوبيا وإريتريا في محاولة من الرياض وأبو ظبي لإقامة نظام إقليم جديد يقوم على ربط أمن الخليج مع أمن القرن الأفريقي. وأوضح في تحليل له أن أفريقيا على أهمية كبيرة للسعودية والإمارات اللتين حددتا مصالحهما الاستراتيجية فيها، وأنهما استفادتا كثيرا من دعمهما لحلفائهما بالقارة في الصراعات بالمنطقة، مثل الطلب من تلك الدول قطع علاقاتها مع إيران أو قطر أو مشاركتها فيما سماه الموقع عدوانهما العسكري ضد اليمن. وقال مودرن دبلوماسي أنه ولتنفيذ رؤيتهما الأمنية ترى الرياض وأبو ظبي أنه من المهم تعزيز دورهما في أفريقيا والسعي حتى ولو على المستوى الظاهري فقط لإحلال السلام والتصالح بين حلفائهما السياسيين والاقتصاديين بالقارة. وأشار إلى أن الزيارة التي وصفها بغير العادية لولي عهد الإمارات الشيخ محمد بن زايد الشهر الماضي في ضوء الاتفاق بين إثيوبيا وإريتريا وضخت 3 مليارات دولار دليلا على علاقة أبو ظبي بما جرى من تحول في العلاقات بين الجارتين الأفريقيتين، مشيرا أيضا إلى وجود قاعدة عسكرية للإمارات في ميناء عصب بإريتريا. إريتريا ترد الزيارة التاريخية لقريمتها إثيوبيا السابقة تاريخية بوصوله العاصمة الإثيوبية أديس أبابا. السياسة فرقي سجل الرئيس الإريتري صباح اليوم السبت في زيارة هي الأولى من نوعها منذ حرب عام 1998 بين بلاده وإثيوبيا وعدد من أبي أحمد رئيس الوزراء أديس أبابا، وكان في استقبال الضيف لدى وصوله مطار كبار المسؤولين والسفراء المعتمدين لدى أديس أبابا وحكام الأقاليم. وحظى الرئيس الإريتري باستقبال كبير من الفرق الشعبية والموسيقية في المطار وعلى طول الطريق المؤدي إلى القصر الوطني. وقال شهود عيان إن آلاف احتشدوا على طريق المطار في العاصمة
مرتدين قماصا مزينة بصورة إريتريا وإثيوبيا أو الزعيمين، كما زين عالم البلدين أعمدة الإنارة ولوح البعض بإعلام. ومن المقرر أن يبحث أفريقي خلال الزيارة التي ستستمر 3 أيام العلاقات الثنائية وإعادة وفق مصادر إثيوبيا تطبيعها، كما سيزور المنطقة الصناعية في مدينة أواسا بإقليم الجنوب. وفي افتتاح السفارة يتوقع أن يفتتح الرئيس الإريتري سفارة بلاده لدى أديس أبابا بعد انقطاع العلاقات الدبلوماسية لنحو عقدين من الزمن إثر اندلاع حرب بينهما. ويخاطب أفريقي غدا حشدا جماهيريا بقاعات الألفية من المتوقع أن يحضره 25,000 من الأثيوبيين بمناسبة عودة العلاقات. وقد أعلن أمس مكتب الاتصال الحكومي الإثيوبي في بيان أن الحكومة والشعب يرحبان بزيارة الرئيس أفريقي التاريخية، ودعا البيان إلى استقبال جماهيري حاشد ضيف البلاد لإظهار صداقة وحب الإثيوبيين للشعب الإريتري وللسلام بينهما. والأحد الماضي زار رئيس الوزراء الماضي الإثيوبي أبي أحمد العاصمة الإريترية أسمرة على رأس وفد رفيع المستوى. وقد شهدت الزيارة الرسمية التي استمرت يومين العديد من الاتفاقات بين البلدين. وخلال زيارته وقع أبي أحمد مع أفريقيا إعلان سلام وصداقة مشترك ينهي الحرب ويفتح صفحة جديدة من السلام والتعاون. يذكر أن إريتريا استقلت عن إثيوبيا 1993 بعد حرب استمرت 3 عقود، لكن صراعا حدوديا حول بلدة وادم اندلع مجددا بينهما عام 1998، حيث انقطعت العلاقات الدبلوماسية منذ ذلك الحين. وفي ديسمبر كانون الأول عام 2000 شهدت أرض الجزائر توقيع اتفاقية السلام بين أديس أبابا وأسمرة أنهت الحرب الحدودية، لكنها لم تسفر عن تطبيع العلاقات. هذا المصدر كان من الوكالات. مستمعين الكرام، وأنتقل بأخبار أخرى وردتنا. أفريقي اليوم بأديس أبابا. وصل الرئيس الإريتري السياسي أفريقي اليوم الساعة 9 صباحا بمطار أديس أبابا الدولي، التي رفعت جاهزية قواتها الأمنية، كما تجري استعدادا شعبيا بنداءات مستمرة رسمية ومدنية لاستقباله. الرئيس الإريتري الذي أعلن عن غير عادته يوم أمس عن سفره للعاصمة الإثيوبية، واختار لذلك تخريج الدفعة 31 من مجندي الخدمة الإجبارية القصرية حسب الوصف المتداول في وسائل الإعلام والدوائر الشعبية الإريترية. هذا وللإعلان عن معسكر ساوة سيء الصيت لاطبائه في الذاكرة الإريترية بالقصر وانتهاك الحقوق. وعسكرة الشعب له دلالات عميقة سواء للداخل مفادها أن الخدمة العسكرية الغير محددة بسقف زمني مستمرة، والخارج أن الحرب تعني لإريتريا الرسمية خيار لا زال مطروحا. وأكده الرئيس بالقول للمجندين: شدوا أحزمة الاستعداد. مستمعينا الكرام، هذا ما كان لدينا من أخبار لهذا الأسبوع. أنتقل بحضراتكم إلى آخر الأخبار التي أعدت لهذا اليوم، وهو الأمم المتحدة تشيد باستئناف العلاقات بين إريتريا وإثيوبيا دون حديث عن العقوبات. رحب مجلس الأمن يوم الثلاثاء بتحسن العلاقات بين إريتريا وإثيوبيا، لكن دبلوماسيين قالوا أن المجلس لم يصل إلى حد التعهد بمراجعة العقوبات على إريتريا، بعدما أثارت الولايات المتحدة والصين وبريطانيا وفرنسا وساحل العاج مخاوف إزاء رفعها. وكانت إريتريا وإثيوبيا أعلنتا أمس يوم الاثنين الماضي انتهاء حالة الحرب، واتفقتا على فتح السفارتين وتطوير الموانئ واستئناف الرحلات بين البلدين بعد عقود من العداء. وأطلعت رويترز على مسودة بيان أولوية لمجلس الأمن ساقطها السويد تؤكد مجددا على أن الجهود التي بذلتها حكومة إريتريا للحوار مع المجتمع الدولي تمكن من إجراء مراجعة الإجراءات المتخذة ضد إريتريا. لكن دبلوماسيين قالوا إن عددا من أعضاء المجلس أثاروا المخاوف بشأن ربط التقارب بين البلدين بمراجعة العقوبات ليتم إسقاط الإشارة. وأضاف الدبلوماسيين أن ساحل العاج أرادت كذلك أن يتطرق البيان للنزاع الحدودي بين إريتريا وجيبوتي، وهو تحرك ساندتها فيه عدة دول أخرى لم يجر إدراج ذلك في المسودة.
وتفجرت اشتباكات دامية بين الدولتين الواقعتين في منطقة القرن الإفريقي في يونيو عام 2008 بعدما اتهمت جيبوتي أسمرة بتحريك قوات عبر الحدود. وطالب مجلس الأمن كلا الجانبين بالانسحاب قبل أن تقبل الجارتان طلبا قطريا للوساطة ونشر قوات حفظ السلام. وقالت صوبيا العضو الحالي بالمجلس يوم الاثنين إنها تريد أن ترفع الولايات المتحدة العقوبات عن إريتريا وتخضع إريتريا لحظر سلاح دولي منذ 2009 بعدما اتهم خبراء الأمم المتحدة الذين يراقبون العقوبات على الصومال إريتريا بتقديم دعم سياسي ومالي ولوجستي للجماعات المسلحة التي تقود السلام والمصالحة في الصومال. ونفت إريتريا من جانبها هذه الاتهامات. ومن المقرر أن يجدد مجلس الأمن الذي يضم 15 دولة في نوفمبر تشرين الثاني حظر السلاح والعقوبات الموجهة على إريتريا. وقد يؤثر تبني مشروع قرار قبل ذلك الحين لرفع العقوبات ولإقرار أي مشروع قرار بمجلس الأمن يتعين عن أن يحظى بموافقة 9 أعضاء وعدم استخدام أي من الأعضاء الخمس الدائم العضوية وهم الولايات المتحدة وفرنسا وبريطانيا وروسيا والصين حق نقد الفيتو ضده. مستمعينا الكرام، هذا ما كان لدينا من أخبار لهذا الأسبوع، فكونوا معنا إلى آخر عزيزي المستمع، هل تعلم أن 9 من سبتمبر القادم هو يوم الانتخابات البرلمانية والإقليمية في السويد؟ يحق لك عزيزي المستمع أن تنتخب إذا كان معك الجنسية السويدية أو إذا كنت مسجلا في السويد لأكثر من 3 أعوام أو عمرك أكثر من 18. صوتك يصنع الفرق. إذا لم تسمع صوتك، شخص آخر يستخدم صمتك. في تبوري عندنا اختلافات كبيرة في التصويت. تكون هناك في مشكلة ديمقراطية عندما لا تسمع كل الأصوات في المجتمع. من 100 سنة وضعت السويد حق الاقتراح للجميع. استخدم صوتك للتغيير والتأثير. انتخب لمجتمع أفضل لك ولأطفالك. لا يمكن لأي شخص معرفة لمن قمت بالتصويت. صوتك مهم ويصنع الفرق.
المستمعين الكرام، أنتقل بحضراتكم إلى مقال أسبوعي وهو بعنوان العلاقات الإريترية الإثيوبية إلى أين؟ بقلم الأستاذ لسان الدين عثمان. التحولات السريعة والكبيرة التي شهدتها إثيوبيا بعد الاستقالة المفاجئة لرئيس وزراء إثيوبيا هيلي ماريام دسالين في 15 من فبراير الماضي، وتولي المنصب الدكتور أبي أحمد بعد شهر ونصف في 2 أبريل، وإعلانه في أول خطاب له أمام البرلمان بأنه سينفذ قرار لجنة تقسيم الحدود الصادر في أبريل عام 2002. وما تلا ذلك من أحداث متسارعة تمثلت في إعلان الرئيس الإريتري إرسال وفد وتبادل الزيارات على أعلى المستويات خلال فترة وجيزة. وما شاهدناه من مشاهد درامية جعلت مواطني البلدين يشعرون بأنهم استفاقوا على فيلم بعد أن بدأ عرضه للجميع. بالتأكيد هنالك ترتيبات سبقت هذا العمل الدرامي، ولكن لا ندري من يقف وراءه، ولكن استغرق تطلب إعداده وقتا وجهدا ولا ندري فيما إذا كانت استقالة دسالين جزء من ترتيباته. وكل ما يمكن أن يقال بهذا الصدد هو إنها كانت خطوات ضرورية وملحة للنظامين. والسؤال يبقى: ما الذي سيجنيه الشعبين؟ فمن المبكر الحديث عن المدى الذي سيذهب إليه الدكتور أبي أحمد في إصلاحاته السياسية والاقتصادية، ولهذا من الصعب التكهن بانعكاسات ذلك على الساحة الإريترية، لأن الرجل لم يطرح برنامج عمل إصلاحي متكامل حتى الآن عدا الرسائل التي وجهها في خطاباته والإجراءات التي اتخذها بعد توليه المنصب، ربما لتهيئة الأوضاع الداخلية لما سيتم تنفيذه مستقبلا. وعليه كل ما نقوله عن هذه التطورات هو مبني على التصريحات الإعلامية والخطابات البيانات الرسمية ومشاهد اللقاءات والأجواء الاحتفالية التي رافقت زيارات الوفد. ربما يشاطرني العديد من الإريتريين والإثيوبيين الرأي بأننا لم نعتقد يوما بأن الأزمة التي أسالت كل هذه الدماء وفقدنا خلالها عشرات الآلاف من الشهداء وما شاهدناها من دمار وتهجير ستنتهي بهذه الطريقة الدرامية وبهذه الأجواء الاحتفالية والسرعة القياسية لينتقل البلدان ليس إلى مرحلة تطبيع العلاقات بل التعاون في كافة المجالات والشروع في بناء الشراكات والتحالفات. إنها حكمة القيادات التي تقدر مصلحة شعوبها وتضعها على قمة أولوياتها. أبي أحمد والقوارب المطاطية. بدأ أحمد في إطار لعبة العلاقات الإريترية الإثيوبية كلاعب جديد في مسرحها، وكأنه قارب مطاطي يستخدمه المهاجرون غير الشرعيون للوصول إلى الدفء الآخر للبحر المتوسط أوروبا، حيث يفقد القارب قيمته بمجرد وصول الحمولة إلى هدفها سالمة، وينسى المهاجر الخدمة الكبيرة التي قدمها له هذا القارب فيتركه على الشاطئ لتتقاذفه الأمواج أو يقع بين أيدي المهتمين بحماية البيئة البحرية فيتم التخلص منه بطريقة آمنة. فالرئيس الإريتري حاله كحال هؤلاء المهاجرين الذين جزء منهم مواطنون إريتريين، لأن الخيارات أمامه محدودة والمخاطر المحدقة به كبيرة والآفاق أمامه موصدة بعد أن فرض العزلة على نفسه بقية وتجبره على فيلم يعد له سندا بينهم، فبقى حائرا بين من يحيطون به والمجبرين على السير معه على نفس الرحلة
فيركب القارب المطاطي أحمد فأن وصل إلى المبتغى بسلام فهو قمة الانتصار، وأن تعطل القارب وقرق يقرق من معه أو يجد مسعفا ينقذه. ولكن في كل الأحوال يبقى مصير القارب مجهولا بانتهاء مهمته. وشخصيا أستبعد بأن يكون الرئيس الإريتري هو الذي أوحى للشباب الراغب في الهجرة باستخدام هذا النوع من القوارب المطاطية بعد أن فشلت عمليات تهريب الأسلحة والبشر عبر سيناء وتحذير الإسرائيليين لمن يقف خلفها. إذا كان للرئيس الإريتري سياسة فرق أسبابه الموضوعية ليقدم على هذه الخطوة التصالحية مع إثيوبيا وبهذه الطريقة، فما الذي يدفع بدولة رئيس وزراء إثيوبيا أبي أحمد ليرتمي في أحضان السياس وبهذه اللهفة والسرعة القياسية ودون موافقة صريحة من أقوى شركائه في الحكم التجرائي في ظل الشتائم التي لا يزال الرئيس الإريتري يكيلها لهم؟ فكل الذين يعرفون الرئيس السياسة فورقي يدركون جيدا بأن كل هذا العناق الحار وتشابك الأيدي وتحريك الشارع للاحتفاء بشكل هستيري لاستقبال الضيف القادم من بيشا في إقليم أوروميا ما هو إلا لتحقيق مأرب خاص وتوجيه رسائل إلى الأشقاء الأعداء في أقليم تيغراي. فالرئيس الإريتري أقدم على هذه الخطوة بأن هيئ الوضع الداخلي بشكل كامل وتخلص حتى من الخصوم المحتملين وغير المحتملين في الداخل ليفعل ما بدا له ويقرر مصير البلاد والعباد دون أن يعير أي قدر من الاهتمام لأحد. والتجراي يعرفون أكثر من غيرهم عقلية السياس ويفهمون طريقته في العمل، وإن كل مشاهد الاستقبال التي بثتها القناة اليتيمة لا شك أنها مكررة، والجديد فيها هو أبي أحمد، فقد كررها مع العديد من الزعماء خلال مسيرته السياسية الطويلة، ابتداء بالشهيد عثمان سبي ومرورا بقيادات عسكرية وسياسية في الثورة الإريترية، ومع زعماء دول عدة مثل زيناوي وعلي عبد الله صالح والبشير والقذافي وغيرهم. وقد لا يكون أبي أحمد ومحمد بن زايد آخر من يلعب دور القوارب المطاطة في مسرحيات الرئيس السياسي التي قدت تقليدية في أدائها وإخراجها، فهم التجراي مغزى الرسالة وما يجري حولهم، فجاء ردهم دبلوماسيا يرحب بالسلام مع الأشقاء في إريتريا، ربما حفاظا على إنجازاتهم الكبيرة في إثيوبيا على مدى 28 عاما. ولكن يبقى السؤال فيما إذا كانوا سيتعاونون بشكل جدي في تنفيذ الانسحاب بالرغم من أن شرطهم قد تم احترامه ويتم العمل به فعليا بجلوس الرئيس السياسة فرقي على طاولة المفاوضات وتوقيع اتفاق المبادئ للتعاون في عدد من القضايا دون تنفيذ قرار لجنة ترسيم الحدود. فأبى أحمد والرئيس السياسي أفريقي يدركان جيدا بأن الخلاف في جوهره هو خلاف بين أبناء نفس العشيرة في البلدين، وإن أخذ عناوين وطنية بحكم سيطرتهم على مفاصل الحكم في إريتريا وإثيوبيا. واللقاءات التي تمت خرجت باتفاق تضمن مبادئ عامة، ولم يشر إلى القضية موضوع الخلاف، بل تم الانتقال مباشرة إلى تطبيع العلاقات وتعزيز التعاون السياسي والاقتصادي والأمني. وإن الشروط التي تمسكت بها حكومة زيناوي تنفذ الآن بحذافيرها، لأن اللقاءات والمباحثات التي رفض الرئيس السياسي فرقي إجراءها في السابق ليستخدمها حجة لإطالة أمد الأزمة لأسباب داخلية تم الالتزام بها، لأن إثيوبيا لم تنفذ الشرط الإريتري بالانسحاب أولا، وتم التقاضي عنه في أجواء احتفالية لاستقبال الشعب الإريتري. إريتريا تدرك جيدا بأن جلوس على طاولة لا بد منه لتنفيذ قرار المحكمة لبحث مصير سكان عدد من القرى الإريترية التي أصبحت ضمن الخريطة الإثيوبية، وكذا قرى إثيوبية انتقلت سيادتها إلى إريتريا ولا يعرف مصير سكانها. كان هذا جواهر السؤال الإثيوبي في السابق، وهو سؤال عملي ولم يكن فيه التفاف على قرار ترسيم الحدود،
كما دعت الحكومة الإريترية لشيء في نفس. لا شك بأن بروز أبي أحمد على رأس السلطة في إثيوبيا في أبريل الماضي يمثل فرصة نادرة للسياسة الذي سيحسن استغلالها لتحقيق مآرب عدة، ليس آخرها التخلص من عبء الحصار الدولي الذي فرض على إريتريا في 23 من ديسمبر عام 2009، وتحسين الحركة التجارية لتعويض ما فقده على الجانب السوداني بعد إغلاق الحدود، وفي إعادة ترميم علاقاته مع دول الجوار وانعاش الموانئ الإريترية التي تحولت إلى عشاش للدبابير، وتفعيل عضويته في عدد من المنظمات الإقليمية والدولية مثل الإيجاد وغيرها، وهو ما تبرع بإعلانه وزير خارجية إثيوبيا ورجيني جيبيو. واتضح من الطلب الذي تقدم به أبي أحمد إلى الأمين العام للأمم المتحدة غويتريس لرفع الحصار عن إريتريا، ولهذا أظهرت اللقطات التلفزيونية الرئيس الإريتري كالوحش الجائع الذي يسيل لعابه عند الانقضاض على فريسته. ليس هذا فحسب، بل هنالك بالتأكيد منافع اقتصادية وسياسية للبلدين وللشركاء الجدد في المنطقة، الإمارات والسعودية، وكل الحكام الشعبويين الذين يتمطون قضايا العق والثقافة للوصول إلى السلطة كحال الرجلين السياس وبأحمد. مستمعينا الكرام، هذا ما كان لدينا من مقال لهذا الأسبوع، سنوافيكم بالجديد في الأسبوع المقبل. دمتم في رعاية الله. من له حق التصويت في الانتخابات البرلمانية المقبلة؟ عمرك 18 سنة، معك جنسية سويدية. في الانتخابات البلدية والمحافظة عمرك 18 سنة، ليس من الضروري أن تكون مواطن سويدي حتى تصوت، يكفي أن تكون مسجلا في السويد لمدة 3 أعوام قبل يوم الاقتراح. كيف تصوت مبكرا؟ يمكنك التصويت مبكرا ابتداء من 22 من أغسطس المقبل. يحصل التصويت في أماكن خاصة للتصويت المبكر. خذ معك الهوية أو جواز السفر. إذا لم يكن لديك أي منهم، يمكن لشخص آخر أن يثبت هويتك. 2. بطاقة التصويت التي تكون قد أرسلت مسبقا إلى عنوانك. إذا لم يكن معك بطاقة التصويت الخاصة بك، يمكنك طباعة بطاقة تصويت جديدة في غرفة الاقتراح. التصويت هو في يوم الانتخابات 9 من سبتمبر المقبل. يوجد على بطاقة التصويت عنوان مكان الاقتراح الذي يمكنك الذهاب إليه. إذا لم يكن لديك بطاقة تصويت أو إذا كنت غير متأكد أين تصوت، اتصل برقم
031 36 5000 أو الذهاب إلى أقرب قاعة انتخابات وسوف يساعدونك. كيف تصوت؟ لديك 3 استطلاعات للرأي للتصويت في الانتخابات الثلاثة للمواطنين غير السويدين، فقط 2 استطلاعات الانتخابات البلدية والمحافظة. أوراق الاقتراح لجميع الأحزاب متوفرة في غرفة الاقتراح، الصفراء للبرلمان والأزرق للمحافظة والأبيض للبلدية. تأخذ أوراق الاقتراح أنت تختار بنفسك أن تضع علامة في المربع أو لا تضع. ضع كل بطاقات اقتراع في ظرفها دون أن تطوي البطاقة. تذهب بعدها إلى العاملين مع الظرف الخاص بك ومع هويتك. العاملون يكتبون ملاحظة أنك قمت بالتصويت تضع ظروف التصويت في صناديق الاقتراح. مستمعين الكرام، نحن قد وصلنا إلى ختام برامجنا المعد لهذا اليوم بالتجرينية والعربية. إذا كان لديكم رأي أو مشاركة يمكنكم طرحها عبر التواصل معنا تحت الهواء أو عبر الهواء 027 22 33 75. إذا كان لديكم مشاركة في البث المباشر يمكنكم طرحها عبر الاتصال بنا مباشرة في الاستديو 031 26 10 90. فإن كان من خارج السويد فمفتاح السويد هو 046. يمكنكم أيضا مستمعين الكرام الاستماع للبرامج السابقة عبر حرنت.org أو عبر قناة الإذاعة في اليوتيوب ضمن حرنت، ولا تنسوا الاشتراك لكي يأتيك المزيد في نهاية كل أسبوع. أما لا مستمعين الكرام، قد وصلنا إلى ختام برامجنا المعدة بالعربية والتجرينية الذي أعد لهذا اليوم. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله. شو